بقى للموضوع اللي انت بتسالني عليه ده، اللي انا اولا عاوز اقول لك برضو انه انا النهارده كنت في مكالمه مع محمود طاهر، ومحمود طاهر الحقيقه اكد لي ان موقف النادي الاهلي سيبقى زي ما هو، وان النادي الاهلي لن يكمل مسابقه الدوري العام ولن يبقى في لجنه الانديه اذا اتخذ قرار بالهبوط، بإلغاء الهبوط. محمود طاهر أكد لي هذا الكلام. وعلى فكرة برضو بقولها، أنا هزوره في النادي الأهلي يوم الخميس الساعة 1:30. اتفقنا على هذا إن احنا نلتقي في النادي الأهلي الساعة 1:30. بمناسبة إيه يا أستاذ ممدوح؟ مين؟ يعني إيه سبب الزيارة إيه يا فندم؟ يمكن بعد ما اللي حاصل لي في نادي الزمالك فاهمين إن أنا ممكن أبقى أهلاوي يا أحمد. لا سبب الزيارة يعني إذا كنت هتزور محمود طاهر ما تزوره في مكتبه. يعني عاوز اقول لك حاجه، مكتبه بعيد عليا لا يعني انا ما تزعلش مني، شايف انها نوع من انواع العناد يعني أو يعني لا يعني انا اولا بص، انا عاوز اقول لك حاجه. علاقتي بنادي الزمالك علاقه دم. اذا اردت بقى يعني اكون صريح، انا علاقتي بنادي الزمالك وجماهيره علاقه دم. كل ده مش مختلفين عليه حضرتك. انما اللي انا عاوز اقول لك ان انا يعني بروح، ما هو سبب الزياره يعني بقول له طب ما انا كنت بروح النادي الاهلي وانا موجود في وحضرتك رئيس لنادي الزمالك طبعا 1000 مليون اهلا وسهلا، حتى كعضو عادي مفيش مشكله. لكن في هذا التوقيت يعني ما هنيتوش، ما رحتلوش اهنيه. يعني انت تذهب ليه لتهنئته في النادي الاهلي؟ التهنئه يعني ذاهب له للتهنئه. النادي الاهلي عنده استراتيجيات وعنده سياسات. يعني ذاهب ليه لتهنئته برئاسه النادي الاهلي. نيجي بقى لحاجه ثانيه. يبدو لي برضو يا كابتن شوبير ان انت في قضايا كده بتبقى شويه ذهنك مش واخد بالك. البتنجان اليومين دول بقى في مصر 4 عراوي، عروه صوب وعروه صيفي وعروه شتوي وعروه نيل. طيب خليني يبقى كده. طيب خليني استاذ ممدوح، خليني في الموضوع الرئيسي. هل جالك خطاب بالتحقيق معك بتهمه اهدار مال او فساد داخل نادي الزمالك؟ ما جالي بعد اذن حضرتك هذا الخطاب من المجلس، من وزاره الشباب والرياضه. واحلت للتحقيق في نيابه الاموال العامه. ونيابه الاموال العامه حفظت هذا التحقيق وقالت وحفظت هذا التحقيق. وبرضه واحنا الوحيد اللي طلعنا الجواب ده على انا استدعيت على سبيل الاستدلال. تمام. وما استدعيتش على سبيل ان انا متهم. وتم الحفظ. طيب وتم الحفظ وانتهى الموضوع. هل جالك استدعاء رسمي من نادي الزمالك للتحقيق يا فندم؟ انا ما جاليش هذا الكلام، بس يوفروه على نفسهم. بعد اذن حضرتك له مكان اخر غير انهم يسلموه لي. هم يعني يقدروا يحطوه في اي حته ثانيه، بس مش ما يجيبوهوش لي انا. طيب اذا انت ان هو بعد اذن حضرتك انا مش رايح. انت ترفض مبدأ التحقيق ولا يهمني. طيب ولا يهمني خالص. ايه موضوع الفساد اللي انت متهم فيه يا استاذ ممدوح او اهدار المال؟ والله انا عاوز اقول لحضرتك حاجه النهارده، ان انت تتهم بفساد او الكلام ده كله لابد ان يكون عندك دليل. لانك انت لما هتتخذ قرار بشطبي انا من نادي الزمالك لابد ان يكون عندك دليل مادي واضح ان انا بتشطب عشان كذا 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 كذا. وانا شخصيا انا ده ملوش علاقه اطلاقا. انا عارف ده بيحصل ليه وعارف ده ضغوط عليا عشان ايه. عشان ايه يا فندم؟ انا مستمر. انا مستمر ضغوط عشان يا احمد. عشان ايه يا استاذ ممدوح؟ ضغوط عشان ايه؟ نعم. ضغوط عشان ايه يا فندم؟ ديل مع مين؟ ديل غبي. دعاء اللي بيعمل ده ديل غبي، ان ما تكملش انت في اللي انت ماشي فيه وانا اسكت وانا ما اعملش ده. اللي انت اعمله اللي انت ماشي فيه يا فندم التحكيم. امال ايه؟ انت ما زلت مستمر. انا ما زلت وما زلت مصر وما زلت بقول ان اللي حصل غلط. انا ما بعنيش اللي موجودين. انا بقول ان اللي حصل غلط. انه انه ما عملناش قانون رياضه الغير النهارده يا كابتن شوبير. ده قانون الرياضه فيه خناقه تاني، في خناقه على بند ال8 سنين تاني بين اللجنه الاولمبيه. ده في 5 بنود تانيين. استاذ ممدوح عايز اسالك سؤال يا فندم. ايه سر تمسكك الشديد برئاسه مجلس اداره نادي الزمالك؟ ولا عادي يعنيني في شيء. طب ليه رحت للتحكيم يا فندم؟ علشان حق. لابد ان يقر، مش كل واحد هنا على مزاجه. اذا حكمت بعدين انا يأست يا كابتن احمد بصريح العباره كده، واول مره هقولها. ان يتحقق العدل في مصر عن طريق القضاء الاداري.
انا بقول لحضرتك ومستعد ان اواجه ما شئت. احنا في جلسه رد محكمه بقالها 4 اشهر. جلسه رد محكمه بقالها 4 اشهر. ثغرات في القانون معيبه وعوار غير طبيعي في القانون يا كابتن شوبير. انا ما عملتش كده غير اما يأست يا كابتن شوبير. طيب حضرتك شديد. لو التحكيم انصفك هترجع لرئاسه نادي الزمالك؟ لا مش راجع. انت بثبت لهم بس بثبت لهم انا خدت اهو الحق اهو، مش انا لوحدي. ده حقي وحق مجلس ادارتي وحق اعضاء نادي الزمالك وحق جماهير نادي سؤال اخير لك. 42 مليون جنيه مديونيه عند نادي الزمالك بالفعل؟ ماشي. بص يا كابتن شوبير، نعم، رغم ان الموضوع هم يزيدوا 7 مليون كمان دلوقتي ايا كان بفرق الدولار. كويس. لان الدولار ماشي في مديونيه دولار. بس مش ده بس اللي انا عاوز اقوله لك ان انا علاقتي بنادي الزمالك انا عارف امتى التايمنج اللي انا ما فيش حد بينسى حقه خالص. وطالما ان هو ده الرد اللي انا عملته لنادي الزمالك خلاص. انا عملت كتير لنادي الزمالك يا كابتن. أنا مش ده بس اللي انا عملته. هيجي الوقت اللي هتطالب فيه بحقوقك. هطالب بيه بحقوقي لانه هو مين بيسيب حقه؟ هو ما انا هطلع وثيقه قريب قوي. ابني دفع 600,000 جنيه لمسؤول كبير في نادي الزمالك علشان كان بيدور عليهم، وابني تعاطف معاهم ايام ما كانوا سيادتك مش وابنه التاني جالي المستشفى يقول لي عشان خاطري، وابني الكبير ادالهم 600,000 جنيه من جيبه علشان بعد اذن حضرتك كان بيدعوا انهم لهم في نادي الزمالك 600,000 جنيه، وكانت وزاره الرياضه رفضت انها تدفع لهم 600,000 جنيه لانه كان راح واصطلح واتنازل وضحك عليهم وراح كمل القضيه. لو عندك وثيقه انا مستناها واشكرك. شكرا. الوثيقه موجوده وموجوده في النادي. نعم استناها واشكر حضرتك شكرا جزيلا. استاذ ممدوح عباس رئيس نادي الزمالك السابق، واضح انه منفعل جدا واحنا بنحاول نهدى، وعشان نهدى عايز اطلع بيكم الفاصل، وبعد الفاصل استقبل كابتننا